مساء الخير على كل متابعيني. النهاردة هقدم لكم فكرة جديدة لبوك كروشيه، واللي نقدر لو غيرنا شوية في أعداد الغرز نعمل بنفس التصميم ميني باج أو شنطة مكياج أو حتى شنطة كتف. هستخدم خيط السلسلة المصري سمك الفتلة 3 ملي، وهشتغل بإبرة 5 ملي. هنبدأ بالقاعدة وهنشتغل 12 سلسلة. من السلسلة التانية أبدأ أعمل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة، يعني بالظبط 11 غرزة. برتفع بسلسلة والف الشغل عشان أبدأ السطر التاني واعمل حشو في الحلقتين. واكمل بعرض 11 غرزة ارتفاع 10 سطور. اعمل سلسلة واشتغل غرز سحب على الجنب. هنعمل غرزة واحدة قدام كل سطر، يعني هنشتغل على الجنب 10 غرز سحب. وفي الركن لازم اعمل سلسلة وبعدين سحب على سلاسل البداية، يعني 11 غرزة. وسلسلة في الركن التاني وسحب على الجنب التاني. وسلسلة لآخر ركن وغرز سحب فوق آخر سطر. بدخل بالإبرة تحت الحلقتين. بعد آخر غرزة بقطع الخيط وبني الشغل عند السلسلة اللي بدأت بيها دورة غرز السحب.
أعمل عقدة بداية و22 سلسلة. من السلسلة التانية بنعمل 21 غرزة حشو. بنرتفع بالعدد ده سطرين بس. من السطر التالت بنبدأ نعمل تناقص في بداية كل سطر، فبرتفع بسلسلة واعمل تناقص في أول السطر. واكمل بغرزة فوق غرزة لآخر السطر. بينتهي السطر عادي، بس لما بلف وببدأ السطر الجديد أعمل تناقص، وهكذا أبدأ كل سطر بتناقص. لحد ما بيوصل عدد السطور ل12 سطر. يعني احنا بدأنا ب21 غرزة واشتغلنا سطرين بس ثبات، وبقينا بنعمل تناقص مرة واحدة في كل سطر لغاية ما وصل عدد الغرز ل11 غرزة في آخر سطر. بنقطع الخيط ونشتغل سطر على ال3 جهات هو اللي بيظبط شكل القطعة دي. فبنشبك الخيط من الركن ده قدام أول سطر، دي الغرزة اللي بنشبك بيها الخيط، وسلسلة بمثابة أول غرزة، وهنشتغل مقابل السطور. أول غرزتين هيكونوا حشو، يبقى كده احنا اشتغلنا بأول غرزة 3 حشو. بعد ال3 دول بنعمل غرز سحب. والغرز اللي فوق أول غرزتين هيكونوا سحب.
وبعدين 7 حشو، وآخر غرزتين في السطر لازم يكونوا سحب. وسحب على طول مقابل السطور في الجنب التاني. ما عدا آخر 3 سطور بنشتغل قدامهم 3 غرز حشو. واقطع الخيط وانهي الشغل في القطعة دي. وبنفس الطريقة والأعداد أعمل قطعة تانية ما فيهاش أي اختلاف. قصيت سوستة بطول 20 سنتي، أو حسب ما يكون طول الدوران ده معاكم، وهخيطها بحيث تكون داخلة لجوه شوية مش على الحرف. الإبرة هتدخل وتطلع في السوستة على خط واحد مستقيم من نسيج قماش السوستة، وفي الكروشيه تحت حلقات غرز السطر الأخير. وبكده ما يكونش فاضل غير اني اخيط الاجزاء مع بعضها، فهستخدم ابرة التنظيف واخيط على المقلوب.
هنبدأ من قدام السطر الخامس، هنسيب غرز السحب ونخيط في الحلقات اللي جوه عشان يفضل البرواز اللي عملناه على القاعدة بغرز السحب. ولما باخد غرزة الركن اللي في القاعدة بفوت قدامها غرزة من القطعة التانية. ده هيكون شكل الخياطة من بره. بكمل، ولما بوصل للركن التاني منساش افوت غرزة واحدة من القطعة الكبيرة، واخر غرزة لازم تكون قدام السطر الخامس من القاعدة. بشبك التلات غرز حشو مع بعض، وبرجع بالخياطة للقاعدة تاني عشان تكون وصلة الخيط واحدة. واكمل تثبيت القطعة التانية بنفس الطريقة.
وبكده نكون خلصنا تصميم النهاردة. اكتبولي رأيكم في التعليقات، وشكرا لمتابعتكم. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.